عايزين نبدأ النهاردة يومنا يا جاز ونقول كل عام ومصر بخير، كل عام والعطاء والعمل والاجتهاد مستمر يا جماعة، كل عام وإحنا بنبني مستقبل ولادنا والأجيال اللي جاية، كل عام ومصر في أمن وأمان وسلام تحت قيادة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي البطل اللي تولى وتحمل المسؤولية الكاملة في أصعب المراحل التاريخية اللي مرت بيها بلدنا. كل سنة وحضرتك بخير سيادة الرئيس، وبدعوات شعبنا العظيم هنكمل إن شاء الله مع سيادتك المشوار اللي بدأناه، وهنوصل ببلدنا للمكانة اللي أكيد تستحقها. يعني أصدق المشاعر والدعوات عبر بها المصريين امبارح عن حبهم ودعمهم لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي في عيد ميلاده، والحقيقة هي دعوات بتؤكد أصالة الشعب المصري العظيم وحبه لقائد آمن بقيمة الوطن وبقيمة العمل، وكان دايما حريص على توفير حياة كريمة لكل المصريين. ومن اللحظات الأولى لتولي فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي للمسؤولية عاهد شعبه بالعمل والإنجاز، وبالفعل تحقق الإنجاز اللي وصل لحد الإعجاز، مشوار بدأناه وهنكمله علشان مستقبلنا، مستقبل أولادنا والأجيال اللي جاية بإذن الله. بإذن الله دايما نشوف بلدنا أم الدنيا وقد الدنيا زي ما دايما بنقول يا جد.